صباح الخير شباب، كيف حالك؟ مرحبا، شو اخبارك؟ شو اخبارك؟ كله تمام، كله مية مية. اليوم أنا في شغل، بعدين مستر مرحبا، بعدين ما في videos، ما في صورة. يعني انت تعلم كيف Arabic؟ أنا Arabic man. أنا كيف Arabic؟ هات my Arabic مش كويس أو ولا كويس؟ كله مية مية ولا نص نص ولا خمسين خمسين؟ شو في ما في؟ صافي وافي؟ ليش؟ بدي قهوة، بدي شاي، ولا بدي نام؟ مرحبا، بدي نام. يعني أنا تعبان، أنا تعبان كتير. بس يعني أنا بدي شغل، بعدين أنا روح الفندق. أنا ليتو، ماشي؟ أنا مرحبا، AKA مرحبا. أنا في شغل البار، أنا mixologist. بعدين بدي أسير، بعدين بدي كاميرا ولا إيش؟ إيش بدك؟ إيش بدي يعني؟ بدي شاي ولا قهوة ولا ما في سكر؟ بدون سكر ولا هلو سكر؟ وسط ولا ولا هلو؟ شوفي، ما في تعلم يعني. كيفك؟ السلام عليكم to all of my viewers. شكرا كتير كتير. بحبه، انت بحبه، انت بحبه، انا بحبه، بحبك انت، my viewers and all my subscribers. حبو حبو كتير. شكرا once again. And أنا اليوم الرو الشكل، مستر مرحبا رو الشكل، ماشي؟ شكرا كتير كتير my dear. Love you all.